صباح النور لكل يلي عم بيشاهدوا الفيديو. واليوم رح اقدم لكم كيف بنحضر الكفتة بالبيت. لنعمل الكفتة بحاجة لهالمكونات. عندي هون بقدونس بمقدار 4 أونص يعني كبيتين، وعندي 3 بصلات صغار بيساووا بصلة متوسطة، وعندي اللحمة هي 1.5 كيلو يعني بتكفي ل9 أشخاص، لحمة ناعمة فيها شوي صغيرة دهن. وكمان البهارات عندي 1.5 ملعقة ملح، ملعقة صغيرة بهار أسود، نص ملعقة صغيرة قرفة، ملعقة كبيرة بهارات الكفتة، وربع ملعقة صغيرة بابريكا. هلأ بالنسبة لبهارات الكفتة، يلي مش متوفر عنده بهار الكفتة في يستعمل البهار آل سبايس يعني بهار للتوابل. وهلا بدي بلش بتحضير الكفتة. انا غسلت البقدونس وزبطتهم نقيتهم، وعندي البصل. هلا حضرت المكنه يلي بدي نعم عليها البقدونس والبصل. هلا يلي مش متوفر عنده هالمكنه هالآلة هيدي، في يفرم البقدونس على ايده بالسكينه فرم ناعم كتير، واذا بده في يفرم البصل بالسكينه ناعم، او في يبرشه على المبرشة اللي اهون له بيستعمله. هلا بقطع البصل لهون فرمه بالمكنه. هلا مع البصل بحط شوي صغيره بقدونس، ما بحطهم كلهم سوا بقلب الآلة حتى لي ما يبقوا مي البقدونس. هلا انا مشيت الآلة مرتين خليها تفرم البقدونس، ورجعت وقفتها لحتى لي ظبط البصل والبقدونس نيزنهم على الكعب، وبرجع بدورها شوي. وبحس انه بعد البصله عندي ضربه صغيره بالمكنه. هلا صار البصل عندي جاهز. هلا بدي احط كميه البقدونس اللي فضلت. انا هون البقدونس كنت منشفته منيح من المي. هلا وقفت المكنه لحتى لي ظبط البقدونس حتى ما يكونوا كلهم على فرجها. ظبطهم بسباتولا او بملعقه. انا حابه بعد اعملهم مره واحده وخلص. هلا صارت عندي البقدونس جاهزه كمان لحطها فوق البصل. لانه انا ما بدي البقدونس بق ميتها بالفرن، يعني طعم المي ما بدي. وهلا من بعد ما صار عندي جاهز البقدونس مع البصل، بحط فوق منهم الملح مع التوابل بهارات الكفتة، بعملهم بايدي بفركهم ببعضهم. وهلا من بعد ما خلطتهم ببعضهم على الخفيف، مش عم بعصر البقدونس بايدي، بزيد اللحمه وبجبلهم ببعضهم. هلا اللي حابب يستعمل لحمه هبره ما فيها دهن ابدا، بزيد للكفته نفس الشيء بيعملها، بس بيزيد نص كبايه كعك مدقوق او توست محمص وفيتينو لحتى لي الكفته تعطي طراوه. وهلا من بعد ما خلصت خلط اللحمه مع التوابل والبقدونس والبصل، بنقلها على جاط نضيف. وانا بكعب الجاط حاطه بيبر تاول يعني محرمه من ورق
لحتى اذا ظهرت دم اللحمه تمتص الورقه دغري، ما تجمع بكعب الجار. هيدي كفتة صارت جاهزة للطبخ أو للشوي. وهلا من بعد ما جهزت الكفتة وخلصت لازم غطيها بالنايلون أحلى ما ينشف وجهها، واحفظها بالبراد لحتى يجي وقت استعملها. وإذا ما كنت بدي استعملها بين نهار أو يومين بالأكثر فيي حطها مثل ما هي بالفريزر. وهيك بكون قدمت لكم وصفة الكفتة بطريقة سهلة وطيبة وناجحة. باي باي.